فالكحة عرض وليس مرض. الكحة عرض وليس مرض. عيب قوي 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 ان احنا في سنة 2021 واللي يكح يروح يجيب دواء كحة من الأجزخان. عيب جدا، لان هو هيضيع الكحة، والكحة دي نعمة كبيرة جدا من ربنا. نعمة كبيرة جدا هتكلم عليها. بس للكحة أسباب عديدة، فما نقدرش ان انا ابقى كحة طب هات دواء كحة يضيع الكحة. طيب عندي صداع، طب انا عندي مليون دواء يضيع الصداع. طب افرض ورم في المخ، راح العيان. عشان كده بحذر ل10 مرة وال100 مرة ممنوع علاج الأعراض. عندي مغص ما اخدش دواء مغص، هيضيع المغص، إلا الدكتور اللي يكتبه. أو مغص معتاد، ولو معتدل ولا أي حاجة. لا نعالج أعراض. فالكحة عرض لها أسباب كثيرة جدا جدا، تبدأ بحالة نفسية وتنتهي بالسرطانات. فبص حضرتك بقى أولها إيه وآخرها إيه. ومرا بالالتهاب الشعبي والالتهاب الرئوي والالتهاب البلوري ومية وهبوط في القلب. أسباب ده سؤال في بكالوريوس، وحضرتك عارف أنت ساقط أنا تالتة. لسه ساقط مفيش فايدة، هي مش هنجح. أنت ما شفتوش لسه. بس يعني دوب يعني. سؤال عندي أمل لسه. اتكلم عن الكحة. الكحة بقى أنواع كتيرة جدا، منها كحة جافة الناس كلها عارفاها، يفضل يكح وما يطلعش بلغم. بنسميها كحة جافة أو كحة ناشفة. وفي كحة ببلغم بقى. والكحة مبلغم نوعين كبار جدا. بلغم العين ما حسبوش، كل شوية يطلع كلينكس. وبلغم بقى كمية. دول 4 أمراض لوحدهم، اللي هو البلغم الكتير قوي ده. مثلا خراج الرئة، اهو ده بيكح بس وعنده بلغم كمية كبيرة، ونعمل له الأبحاث يطلع خراج رئة، وجايز عايز جراحة. وبدأ بكحة خفيفة جدا جدا يعني. في كحة تانية اللي هي الكحة الناشفة. الكحة الناشفة تكون حاجة مضايقة القصبة الهوائية مش الرئة. حاجة مضايقاها. يعني حضرتك لو جبت أي حاجة تضغط على القصبة الهوائية تكح كحة ناشفة مزعجة، صوتها مزعج فظيع، له رنين عجيب. يعني حضرتك تقدر تشخصه وانت في الأوضة التانية. بيبان الراجل ده القصبة الهوائية بتاعته مضغوطة. يقول لك الحاج كحته وحشة. رنينها وحش قوي. فقد يكون غدد في الصدر ضغطة على القصبة الهوائية بتعمل الكحة اللي بتكلم عليها ناشفة ورنين كده. في كحة جميلة جدا بقى اسمها باركينج كف، يعني نباح. باركينج مش باركينج، مش بالبي، بالبي. باركينج اللي هو الكلب لما يهوى. طب الكلب يهوى امتى؟ لو شاف ناس. هو دي هستيريا، عنده كحة نفسية لا تحدث إلا في وجود ناس سميعة. يعني حضرتك تلاقي العيان هو بيضطرب اضطراب ما يفضل يعبر عنه بالكحة نفسية. كحة نفسية عايزة دكتور نفسي، مش محتاجين، ملناش دعوة بيها. بس هم شخصها صح. دي اللي هي ايه بقى؟ نوع من انواع الكحة الناشفة. اللي نوع من انواع الكحة الناشفة اللي هي من غير بلغم. الكحة قد تكون، يعني في ناس كتير جدا تشتكي من كحة زي الرغاوي، يطلع رغاوي من بقه. دي بتبقى غالبا هبوط في القلب، هبوط في الجهة اليسرى للقلب. شوف حضرتك قلب وجاي العيان يقول انا بكح، الدكتور بيقول انا بكح، يعني ما بيقولوش اي حاجه ثانيه. لكن عاده مصحوب نهجان شديد جدا، ما يقدرش يطلع 5 6 سنين. في اعراض ثانيه. ما يقدرش ينام فيها. عرض منها. نسال بقى انت بتكح؟ اصل هو داخل العياده انا بكح، متضايق من الكحه. ساعات بقى يضلل الدكتور. انت بتدخن؟ بدخن. خلاص تبقى السجاير. ده في زمان خالص واتلغت سنه 70 حاجه اسمها سموكرز كف، يعني كحه المدخنين. لغوها. مفيش حاجه كده، مفيش حاجه اسمها كده خالص، لان المدخن اذا كح تبقى فيه مشكله. يقول لك لا اصل ده بيدخن. لا، ليه؟ كان تضيع مع هذه الكلمه امراض كثيره جدا جدا، منها الاورام. ورم الرئه
اللي هو احنا بنبحث عنه بدري، بنخاف لأن منه. علاجه سهل جدا لو بدري، اكتشف مبكرا. لو بدري. له اعراض كثيره جدا جدا. تشخيص ورم الرئه قد يكون صدفه، بيعمل اشعه الصدر عشان خايفين يكون عنده كورونا، يطلع عنده الورم. ده حظه حلو قوي، بدري، حظه حلو جدا، لسه ما جابش اعراض، لا كح دم ولا توجع ولا كح ولا نهج ولا اي حاجه. ده احسن مرحله نشوف فيها المريض بتاع سرطان الرئه، اكتشاف صدفه. هو حضرتك تنصح مثلا من سن كام يبدا الانسان زي ما بننصح السيدات سرطان الثدي، بالنسبه للناس عموما سيدات المدخن لازم يعمل اشعه صدر كل 6 اشهر. تمام، المدخن يعمل اشعه صدر كل 6 اشهر. اشعه ابيض واسود دي العاديه، اشعه عاديه خالص. طيب بيبان في اي حاجه تشكك اعمل له اشعه مقطعيه. طب مش مدخن؟ كل سنه مره. رجل او سيده؟ رجل او سيده. في بدايه سن؟ من 40. هو مش مكتوب الكلام ده. بعد 70 مش مهم بقى ولا؟ لا. على فكره في بيبرز كتير اللي وصل ل 70 يعمل اي حاجه بقى. يعمل اللي هو عايزه، ما عندوش مشكله يعني. خلاص. ما دام وصل 70 سليم هيكمل يعني. انما اللي عنده سكر وصل 70 ده كتر خيره، اللي عنده ضغط وصل 70 كتر خيره ويحافظ على نفسه. انما ما عندوش اي حاجه عند 70 ده حلو قوي، رجل لذيذ يعني. كويس. طب نرجع بقى، امتى الواحد يكح يعني يتعامل معاه بهدوء، وامتى لابد لما يكح فورا؟ اذا كح وشاف ريحه الدم جري على طول. هو ده اول ما بيشوف الدم بينزل بالبيجامه. ما هو اللي بيحرك العيان يا استاذ محمود في مصر، مش هقول في العالم، اللي بيحرك العيان في مصر حاجتين مهمين جدا، الالم والدم. مظبوط طبعا. بس يعني الانتفاخ بيجي لنا بعد سنه. يعني تسال واحد انت عندك انتفاخ ده بقى دي، يقول لك من 5 سنين. طب ما جيتش ليه من 5 سنين؟ صحيح. ما هو بيتعالج بقى، وقريبه بيقول له، زميله بيقول له خد فحم، عنده دكاتره كتير حواليه يعني. خد فحم وهتبقى لذيذ. فوجود الكحه معاها بلغم معرق بدم، معرق او دم فرانك كده، ده على الدكتور ده تمام.